الله يلا بقى ايه ده يا جماعه في كمل يا بص ايوه عشان يويا عشان يوبليس ركز يا ادم ركز يا ادم ركز يا ادم ابص على البار يلا على عمرو والعمر قاعد هنا عايز ايه ده عمرو عشان عمرو قاعد هناك يلا يا دوما ادم مضاف يا بلاد اديله الله ايه ده ما اتعذبتش ده ما دخلتش مش عارف انا شايفها جوه دي روح له يلا لا واحد لوركات عايم زيادة عايم عايم عزيزات عايم يا يلا يا ادم كويس يا سيف روح بص على فارس لا يا ابني لا نظام
يعني قدامي ربع ساعة كده وخلص. شوف كده وقول لي بس عشان ما اجيش على الفاضي. روح يا سيف. يا كابتن يا كابتن ما عايزين ينام دي انت بتسخن بيا. ايوه انت غلطت بقى.